ألم تروا كيف خلق الله سبع سماوات طباقا وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا والله أنبتكم من الأرض نباتا ثم يعيدكم فيها والله جعل لكم الأرض بساطا لتسلكوا منها سبلا فجاجا ألم تروا كيف خلق الله سبع سماوات طباقا وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا ألم تروا كيف خلق الله سبع سماوات طباقا وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا والله أنبتكم من الأرض نباتا ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا والله جعل لكم الأرض بساطا لتسلكوا منها سبلا فجاجا
إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا رب لا رب اغفر لي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات
إن